السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله هعمل معاكم مشروب كويس جدا للبرد والكحة. واي حد يحس ان داخل عليه برد او ابنه او بنته او حاجة يروح بس يعمل الوصفة دي. ان شاء الله هي مش مكلفة ولا حاجة، كل حاجة موجودة عندنا في البيت وهنعملها بايدينا، وان شاء الله بإذن الله تجيب معانا نتيجة. ويلا بينا نشوف هنعمل الوصفة ازاي، ويا رب ربنا يشفينا كلنا يا رب من اي مرض ويبعد عننا يا رب الامراض ان شاء الله. ويلا بينا نشوف وصفتنا النهاردة هتبقى ازاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله هعمل معاكم مشروب يا جماعة حلو قوي في نزلات البرد، وكمان خصوصا عشان الايام ديت اللي فيها ميكروب. ربنا يعافينا يا رب ويشفينا كلنا ويبعد عننا الامراض يا رب ان شاء الله. ده هيبقى حلو بصراحة، كويس للصغيرين والكبار. ومكونات بسيطة خالص، دي برتقانة وحباية ليمون واحدة، وديت حتة جنزبيل هقشرها وهقطعها وافرمها خالص، وهقطع الليمونة والبرتقانة مع بعض كده. هوريكم انا هعمل ايه. بصوا يا جماعة، هي بتتقطع كده، هتتفرم رفيع خالص كده. والنص التاني اهو يا جماعة، النص التاني بتاع البرتقانة. طبعا في علاج كتير محذرين منه عشان ممكن يتفاعل مع الميكروب اللي ماشي في الجو وبينشط الميكروب، فاحنا بنعمل حاجات طبيعية اهيت، وبعدين حاجات متجربة يعني، وانا شايفاها قبل كده بصراحة وعجبتني الفكرة، فقلت اعملها. ممكن الكل يستفاد وكل واحده تعملها في البيت احسن من العلاج بقى ايه. والعك اليومين دولت ربنا يسترها علينا. والليمونه برضو هي نفس الشيء، مقطعها برضو كده شرايح رفيعه خالص اهي. بصوا يا جماعه، ده البرتقال بعد ما قطعته شرايح رفيعه كده، والليمون طلعنا منه البذر طبعا اهو. تمام، فضيته بس في الطبق ده كده. هوريكم بقى الجنزبيل طبعا بنقشره كده، بنقشره او ممكن يتكحت كده. تمام، هخلصها وهوريها لكم هعملها ازاي. دي يا جماعه هات الجنزبيل الفريش بعد ما قشرتها بالطريقه دي كده اهي وغسلتها كمان. هقطعها برضو شرايح كده رفيعه خالص، وهحاول افرمها على قد ما اقدر فرم ناعم، كاننا دقنها يعني زي الثوم كده، نخليها ناعمه شويه عن بقيه البرتقال والليمون. باش انا هقطعها شرايح رفيعه، وبعدين ايه هعيد عليها كده بقى واحاول افرمها ناعم جدا، وهرجع لكم اوريها لكم. بصوا يا جماعه، انا جيت افرمها بالسكينه بصراحه ما لقيتهاش هتنعم معايا جامد، فرحت دقها بقى في الهون ده كده، اعمل زي التومه اهي، نعمتها جامد اهي. عشان عايزه اطلع الميه دي كده، الميه اللي انتوا شايفينها دي كده، انا عايزاها تنزل الميه بتاعتها دي، لان الجنزبيل مفيد جدا يا جماعه. الفريش اكتر من البودره كمان بصراحه يعني. هو الخلطه اللي انا بعملها دي يا جماعه، او الوصفه اللي انا بعملها دي بصراحه بتهدي الكحه جامد، خصوصا اللي عندهم برد واللي بيكحهم. بيتهدي الكحه جدا بصراحه. انا طبعا بس هوريكم انا عملت ايه للتاني في الاول. دي برتقانه وليمونه متقطعه شرايح كده، وطبعا فرمت الجنزبيل وهنزل عليه كله كده مع بعضه. بصوا يا جماعه، بعد ما نزلت بالجنزبيل على البرتقال والليمون، هنزل بمعلقه الكركم. دي معلقه شاي مليانه كركم. والعسل يا جماعه هنزل ب3 معالق عسل كده، او معلقتين مثلا يعني، معلقتين كبار كده عسل. ودي المعلقه التانية هو العسل بس، عشان طبعا احنا في الشتاء جامد شويه. هو العسل يا جماعه اللي بيبقى مركز وكويس، العصر ده بيبقى بيتخن شويه في الشتاء كده معانا، فعادي يعني ما نقلقش. فهقلب بقى كده العسل مع كل حاجه كده مع بعضها. خلاص يا جماعه، انا خلطت الخلطه كلها مع بعضها اهي، والعسل خلاص فك في وسط الحاجه اهو. هنعبيها بقى في برطمان نضيف كده اهي، عبيه في البرطمان كده. تمام. ولما نحب ناخد بقى نعمل مج ولا حاجه لحد تعبان او حد بيكح او حد داخل عليه اعراض برد، بناخد معلقه مثلا مليانه كده او معلقتين على مج من بتاع الشاي بتاعنا العادي اللي احنا عارفينه ده، ونصب عليه الميه مغليه على طول، ونغطيه بس قيمه 5 دقايق كده ولا 3 دقايق. و... والتعبان بقى لا قدر الله يعني، ربنا يا رب ما يجيبش حاجه وحشه، يشربه باذن الله، بيهدي السعال وبيريح الزور شويه من الالتهابات كمان يا جماعه. فبصراحه يعني انا عن تجربه يعني الوصفه ديت، وما تخافوش اعملوها وجربوها، كل حاجه موجوده في البيت، مش هتجيبوا حاجه من بره. والجنزبيل الفريش بيتباع دلوقتي عند بتوع الخضار وبتوع الفاكهه، وزي ما انت عايزه على حسب الوزن اللي انت عايزه بيوزنوا لك، فمتوفر يعني الحمد لله. انا بعد ما عبيت الوصفه بقى في البرطمان يا جماعه، برطمان لازم يكون نظيف ومتعقم يعني. هعمل معاكم دلوقتي برضو ايه، مج كده. شوف انا هعمله ازاي. انا بحط زي معلقه كده او معلقتين مثلا كده في المج،
من نفس الحاجه اللي انا عاملاها دي كده. وبعدين بجيب ميه مغليه، ميه مغليه اهي. طيب بصوا يا جماعه بقى اهي، بنزل بقى بالميه المغليه كده على المج. بنغطيه بقى حوالي مثلا 3 دقايق 5 دقايق كده زي ما قلت ان شاء الله، باي حاجه، اي غطا يعني. ده غطا البرطمان مثلا هغطيه بيه بس كده شويه ماشي، وهوريهولكم ان شاء الله. بصوا يا جماعه الكوبايه عملت ازاي، شوفوا اللون، شوفوا اللون يا جماعه. كل الفيتامينات والحاجات كلها نزلت في الميه، الميه السخنه نزلتها معانا في المج. طبعا البرتقال فيه فيتامين سي، والليمون برضو فيه فيتامين سي، والجنزبيل مفيد جدا، وطبعا محطوط له معلقه كركم وعسل. فالمج ده بصراحه يا جماعه جميل جدا زي ما قلت والله، لنزلات البرد والكحه يا ريت كلكم تجربوه. وان شاء الله ربنا يبعد عننا الامراض يا رب كده، ويبعد عننا اي حاجه وحشه، ويعدي الفتره دي يا رب على خير. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معلش يا جماعه، انا نسيت اقول لكم لازم البرطمان يتقفل كويس جامد جدا كده، ويتحط في التلاجة ما يتسابش بره. معلش انا بعد ما خلصت التصوير افتكرت ان انا ما قلتلكمش نشيله في التلاجة، عشان برضو ايه ممكن ناس تشيله بره يحصل له حاجه. شيله في التلاجة، وانا ما عملتش كميه كبيره زي ما انتم شايفين، يا دوبك كميه صغيره تخلص نعمل غيرها، عشان طبعا كمان طعمها ما يتغيرش وتبوظ معانا. واللي عجبته الفكره بقى كده او الوصفه يعمل لايك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.